بص بقى، عشان انا ما رضيتش اتفرج على حاجتك الا قدام الكاميرا، عشان هو لما قدام الكاميرا، مش انت قدامك تقول لي ذوقك وحش. يا جدعان قدام الكاميرا قولوا لا ذوقي مش وحش بقول لك ولا حاجه. ذوقك وحش، بقول لك انت لسه عيل صغير وحمار وما انا لسه بتفهمش. عيل صغير. مش بغلط يعني، فرجني بقى مش قدام بيغلط، الكاميرا. مش بيغلط وانتوا يا خالص. جماعه بالله عليكم قولوا بجد الحاجه حلوه ولا وحشه، انا مش هقول رايي المره دي والله. ده بقى اول بنطلون، والنبي قولوا طب الصراحه. فرجني انا كمان. بص. وريني. طب والله جامد يا جدعان. قوم كده، اقف كده فريدو. اهو يا جدعان بصوا. اهو بصوا يا جدعان، شايفينه؟ والله جامد والله. ده اول بنطلون، ده خروج ده برضه ولا هتقعد بيه ورأيكم؟ في البيت يا ادم؟ هنزل بيه مثلا، نازل مثلا مع صحابي ماشي كده. شغال. بصوا بقى دي بقى وده؟ ايه. بصوا يا جدعان، رأيك؟ لا بس صدق ده بقى هقول رأيي فيه، ده جامد يا ادم. بجد والله العظيم جامد قوي. بصوا يا جدعان. بتوريهم التيكت. بتوريهم التيكت. عاوز يوريكم ان هو براند يعني. بصوا يا جماعه، جامد قوي ده. جامد قوي وجبت قوي ايه قوي. تاني دي؟ بص بقى دي واحده بومه بقى ايه. ده بنطلون برضو؟ بس بومه بقى ايه طب دي ما بقى؟ جبتش جاكيتين ليه يا زكي وبنطلونين؟ ما انا قلت ليه اجيب جاكيت واحنا خلاص الشتاء قرب يخلص، فاهمين يا جدعان؟ بصوا الشتاء قرب البنطلون يخلص. ده برضه. بس بصوا يا وده جدعان. بقى خروج ولا بيت يا ادم؟ انت جامد. كده يعتبر ما جبتش حاجات خروجي. بس والله خروجي يا حلو. بصوا يا جدعان. بس شكله جميل والله. والله جامد. بس ايه دي نازل رايح النادي مثلا، الحاجات دي مثلا هتنفعك حاجه زي قوي كده على فكره. حلو. ما جبتش لبس خروج خالص. بس انا جايب لك بقى حاجه هديه بكل ده. هو قال لي قبل التصوير عشان ما جاب لي الكاب ده يا جدعان. بصوا زال الام من الصبح بسبب الكاب ده، بس هو الصراحه حلو يعني، وحلو ان هو افتكرني. بص بقى، انا مش هقول لك رايي، هقول لك بيني وبينك. وانتوا يا جدعان قولوا رايكم في الكومنتات بالله عليكم عشان هو وابعتوا في بيزعل. الكومنتات بكل صراحه. يلا بقى.